السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعلنت نقابة الفنانين العراقيين الاثنين وفاة الشاعر صباح الهلالي بعد صراع مع المرض، وذكرت النقابة في بيان تلقته تقدمه إنه ببالغ الحزن والأسى. تنعى نقابة الفنانين العراقيين رحيل الفنان الشاعر صباح الهلالي والذي وافته المنية فجر هذا اليوم، وأضافت: نسأل المولى أن يتغمده بواسع رحمته وأن يلهم ذويه ومحبيه الصبر والسلوان. الجدير بالذكر أن الفنان الراحل صباح الهلالي من مواليد بغداد 1969، قدم العديد من الأعمال الفنية في المسرح والفنون الشعبية والشعر الغنائي، رحمه الله رحمة واسعة وصبر الله أهله.